عمي تبون، ما تروحش للعراق. عمي تبون، لا تذهب إلى العراق. عمي تبون، ما تروحش العراق، والله غير نحبوك، ما تروحش العراق. عمي تبون، بلاد مازالت تحتاجك. عمي تبون، ما تروحش العراق. المهم انا وش استنتجت من الحكاية هذه؟ شبيكم جاي تبكون؟ لا تبكون ولا تحجون، احنا ما نريد يجي العراق تبون. شبيكم خبصتوا لنا خبص، كلها رافعه هاشتاقات لا حد يجي، عمو تبون لا تجي للعراق. عمي لا يجي، ما اريد يجي، شو نسوي احنا؟ شنو العراق؟ شنو جاي يشوهون سمعة العراق تو للجزائر؟ والله صدق على العرب كلهم ويا العراق اخوة يوسف، ما بيكم واحد يريد الخير للعراق. الكل بشكل عام بدون استثناء ما عدا اليمن ولبنان وعمان، ذني ما اخصن بالذكر، الباقات كلها ضد العراق، يعني اغلب شعوبها وكل حكوماتها.